لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا آمين. وشاهدنا وغائبنا آمين. وصغيرنا وكبيرنا آمين. وذكرنا وأنثانا آمين. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام آمين. ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان آمين. اللهم لا تحرمنا أجره آمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده آمين. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه آمين. وأكرم نزله آمين. مدخله آمين. واغسله بالماء والثلج والبرد آمين. اللهم نقه من الخطايا آمين. اللهم نقه من الخطايا آمين. نقيت الثوب الأبيض من الدنس آمين. اللهم أبدله دارا خيرا من داره آمين. وأهلا خيرا من أهله آمين. اللهم أدخله جنة الفردوس آمين. اللهم أدخله جنة الفردوس آمين. اللهم أعزه من فتنة القبر وعذاب النار آمين. اللهم إن عبدك عبد الرزاق آمين. اللهم إن عبدك عبد الرزاق آمين. اللهم إن عبدك في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب النار آمين. اللهم فقه من فتنة القبر وعذاب النار آمين. اللهم أنت أهل الوفاء والحق آمين. اللهم أنت أهل الوفاء والحق آمين. فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم آمين. اللهم إنه عبدك وابن أمتك يحتاج آمين. إلى رحمتك آمين. اللهم إن هذا أخي عبد الرزاق آمين. اللهم إن أبا مبشر آمين. بك وحبل جوارك آمين. اللهم
إن أخانا احتاج إلى رحمتك آمين وأنت غني عن عذابه آمين اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه آمين وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته آمين اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين آمين اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين آمين واخلفه في عقبه في الغابرين آمين واخلفه في عقبه في الغابرين آمين اللهم اغفر لنا وله يا رب العالمين آمين اللهم افسح له قبره آمين اللهم افسح له قبره آمين اللهم نفذ له قبره آمين اللهم نفذ له قبره آمين اللهم ألحقه مع الصالحين آمين اللهم ألحقه مع الصالحين آمين اللهم ألحقه مع الصديقين آمين اللهم ألحقه مع الأبرار آمين اللهم ارزقنا كما ترضى من عبادك الصالحين آمين اللهم ارزقنا كما ترضى من عبادك الصالحين آمين اللهم وفق أهله الصبر والسلوى آمين اللهم وفق ابنه الصبر والسلوى آمين اللهم وفق بناته وزوجته الصبر والسلوى آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله